السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم ان شاء الله نكمل الكور ديالنا ديال اوبتيك جيومتريك على القناة ديالنا في يوتيوب اكزو ماروك. اليوم ان شاء الله نشوفوا شابتر جديدة وهي لا ميغوار سفيري. كنتمنى انكم ضبطوا المسائل ديالكم لي شابترات الفايتين لان مهم بزاف باش اننا نفهموا لا ميغوار سفيريك، وخاصة واحد لا فيديو ديال ستيغماتيزم ابروشي ستيغماتيزم. دونك خاص تكونوا ضابطينهم. راه درنا فيديو بوحدو بالنسبه لهاد الحالات هادو ستيغماتيزم ابروشي شرحناهم مزيان. الوغ غنشوفوا في هاد لا شابيتر لا ميغوار سفيريك. لا ميغوار سفيريك كيتكون من دو تيب. كاين عندنا ميغوار كونفكس كونكاف و ميغوار كونفكس. سي بيان. الوغ ملي جايين هاد كونفكس كونكاف جايين من واحد السفير. صافي مناش كيتكون هاد السفير؟ ركز معايا. كيتكون من واحد السونتر سي كيتسمى سونتر دو ميغوار، وهذا السونتر مهم بزاف. صافي علاش مهم؟ الا بقيتوا عاقلين في لي فيديوهات الفايتين قلنا انه اهم حاجه في الاوبتيك باش اننا نرسموا الايماج اكسيتيرا وهو نورمال. لا نورمال هو اهم حاجه، ولكن قلنا انه عندنا جوج اشكال اللي بسيط اننا نرسموا لا نورمال ديالهم. شكون هو؟ الا كان عندنا واحد السروفاس مالو بلا، يعني انه مستقيم. الا كان عندنا شي بلا بحال هكا دونك هذا سهل اننا نرسمو لا نورم ديالو. يعني يكفي انه يكون بروبونديكولير افيك هذا السورفاس. سي سامبلومون هذا هو النورمال. صافي ها هو النورمال. سي تري بيان. والشكل الثاني وهو الا كان عندنا السفير، هو ابسط حاجه اننا نرسمو لا نورمال ديالو. ها هو السفير، ها هو لا سونتر هنايا سي. دونك نقولوا اكزومبل واحد لوغايون جاي عندنا بحال هكا. هذا هو لوغايون. بغينا نرسموا لا نورم ديالو باش نعرفوا الاتجاه ديالو واش غادي يوقع له ريفراكسيون ريفليكسيون اكسيتيرا. دونك نطولوه بحال هكا. ها هو لا نورم. سي بيان من البوان اس لهاد البوان صافي كطول. شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. يعني لا سونتر هو من اهم الاشياء اللي كاين في هاد لا سفير هذا. صافي لانه به غادي نبقى نحددوا لا نورم. هو الدور ديالو هو انه كيحدد لنا النورمال. صافي من اهم الاشياء اللي كيحدد لنا هاد لا سونتر هو النورمال. وهو النورمال هو اهم حاجه كاين عندنا في هاد البارتي باش نحددوا الايماج ديال واحد لو بوين. الوغ تبع معايا. عندنا هذا كنسميوه لاكس اوبتيك. كاين لي بروف اللي كيقولوا لاكس برينسيبال دو ميغوار. سي سامبلومون هاد اللاكس هاد اللاكس كيقطع هاد لا سفير هذا في دو بوين. هاد دو بوين كيتسموا سومي. دونك هادي اس كتسمى لا سومي ديال ميغوار اس. سي تري بيان. دونك هنايا هذا من اس لسي سي سامبلومون باين انه غايون شعاع ديال هاد لا سفير. داكشي علاش كنقولوا لو غايون دو كوربور دو ميغوار. سي سامبلومون هادو هما لي دوني اللي خاصنا نكونوا ضابطينهم، وهو لا سونتر لا سومي اي لو غايون. سي تري بيان. مني جاي هاد لا ميغوار كونفيكس كونكاف سي سامبلومون هزينا واحد البارتي صغيره من هاد لا سفير. هادشي هاد لا سفير وهادي راه شرحناها في البارتي الفايتين علاش كنهزو واحد البارتي صغيره. دونك باش نطبقوا ما يسمى بلو ابروكسيماسيون دوغوس اكسيتيرا. هادشي راه شرحناه في الفيديو الفايتين علاش كنهزو بارتي صغيره من هاد الاشكال هادو. صافي الوغ عندنا هنايا هذا هو لا ميغوار كونفكس كونكاف، وهذه لا ميغوار كونفكس. الوغ دابا خاصنا نعرفوا كيفاش اننا نعرفوا شكون هو ميغوار كونفكس وشكون هو ميغوار كونكاف. اول حاجه شو معايا كاين اول طريقه وهي الشكل. بالشكل كتعرف. سي بيان. لا ميغوار مناش كتكون؟ دونك هاد لا فاصلي من هاد الجهه اللي دايرينها خطوط هو الظهر ديال لا ميغوار. صافي وهاد لا فاص هو فين كيوقع الانكسار. صافي هنا فين كيوقعوا لنا الانكسارات، يعني لي غايون كيجيو من هذا الاتجاه كيوقعوا الانكسار. اما هنا راه الظهر ديال الميغوار، يعني ما خدامش هاد البلاصه هادي. صافي لا ميم شوز هنايا. دونك هذا هو الظهر وهنايا فين كيوقع ما يسمى بالانعكاسات. صافي سي تري بيان. الوغ ميغوار كونكاف كنعرفوها انها كيكون لا سونتر في الاتجاه ديال فاش كاين عندنا هذاك، فاش كيكون عندنا الانكسارات. صافي سي تري بيان. اما لا ميغوار كونفكس كتكون لا سونتر في الظهر ديال الميغوار. هنا كتكون قدام لا ميغوار، هنايا في الظهر ديال الميغوار.
هذه باش كنعرفوا الفرق ما بين لا ميغوار كونكاف و كونفيكس بالشكل. سي تري بيان. رياضيا سي سامبلومون شي حاجه بسيطه، يعني المسافه ما بين لا سومي و لا سونتر. دونك الا قلنا لا سومي لا سونتر يعني اس سي راه هنايا سالبه. علاش؟ لان الاتجاه البوزيتيف كيكون من اليسار لليمين. صافي، ها هو الاتجاه ديال ديما ميغوار كيكون من هنا لهنا ديما كيكون موجب، ها هي بالخضر. صافي، يعني الا درنا اس سي يعني انه انفيرس العكس ديال الاتجاه ديال البوزيتيف. يعني اس سي مالها نيجاتيف، يعني الا كانت نيجاتيف دونك كنقولوا عليها مالها كونكاف. شكون هي اس سي؟ اس سي وهي لو غايون ار، يعني لو غايون ار هنا في هذه الحاله مالو نيجاتيف. سي تري بيان. لا ميم شوز هنايا، ركز معايا مزيان. عندك ميغوار كونكاف يعني اس سي. صافي، اس سي كيكون في لا ميم الاتجاه ديال البوزيتيف، حيت قلنا الاتجاه ديال البوزيتيف هو هذا، يعني في نفس الاتجاه. دونك يعني هذه مالها بوزيتيف، يعني ان اس سي كيكون اي بوزيتيف، يعني اس سي اي بوزيتيف. دونك اس سي وهي لو غايون مالها بوزيتيف. سي تري بيان. دابا عرفنا الفرق ما بين لا ميغوار كونكاف et la miroir convexe. C'est très bien. Alors, la miroir concave, alors, عندنا la surface entrée et réfléchissante. شي سامبلومون يعني لهنايا عندنا لا سورفاس اونتري كيوقع فيه لا ريفليشيسونت، يعني كيوقع فيه الانكسارات. هذا هو كيتسمى، هاد البلاصه كتسمى شنو؟ سورفاس اونتري، لانها في الداخل. هذه اشنو كتسمى؟ سورفاس اكستيريور. اشنو كيوقع فيها هاد الاكستيريور الخارجيه؟ كيوقع فيها واحد الريفليشيسونت. صافي، يعني الانكسارات. سي تري بيان. دونك هادشي خاصكم تركزوا فيه، نكتبوه هنايا باش ما تكلفوش اكسيتيرا. قلنا انه الكونفكس كيوقع فيه الانكسارات للداخل. كونكاف عفوا، كونكاف اشنو كيوقع فيه؟ كيوقع فيه دون لا، كتبوه هكا، لا سورفاس انتري اشنو كيوقع فيه؟ اي كيوقع فيه الانكسارات، لو ريفليشيسونت. سي تري بيان. لا ميم شوز بالنسبه للكونفكس. دونك لا ميم شوز، لا سورفاس هنايا غادي يكون اكستيريور. اكستيريور اشنو كيوقع فيه؟ اي كيوقع فيه حتى هو لا ريفليشونس. هنايا اكستيريور، هنايا انتيريور. سي تري بيان. الوغ نمحيو هاد البارتي هادي ونكملو الكور ديالنا مزيان. الوغ دابا شفنا الفرق ما بين كونكاف و كونفكس. دابا نشوفوا الفرق ما بين كونكاف و كونفكس في الحياة العملية ديالنا. شوف معايا، لا ميغوار كونكاف اشنو كدير هي؟ الا جبنا لو غايون بحال هكا، دونك كونكاف يعني انه كيكون على هذا الشكل، يعني لو غايون كيكونوا كيضربوا في هذا الطرف، لان هذا الظهر راه ما يمكنش يكونوا غايون هنا، يعني الاشعه كتكون بهذا الاتجاه. دونك كتكون اشعه تجميعيه، يعني انها كتجمع لنا لو غايون. هانتوما كتضربوا كيتجمعوا. يعني اول حاجه من المميزات ديال ميغوار كونكاف انها كتجمع لنا لو غايون، يعني كتسمى تجميعيه. صافي، سي بيان. وثاني حاجه ان هاد لا ميغوار كونكاف كتكبر لنا الاشكال، يعني هي اللي كتلقى بحال اكزومبل عند الحلاق اكسيتيرا، في المحلات الكبار كتلقاهم برا هكا اكسيتيرا كيخدموا لا ميغوار كونكاف، يعني كيبين لك الشخص كبير اكسيتيرا. العكس ديال لا ميغوار كونفيكس. لا ميغوار كونفيكس هي شنو كدير؟ تفريقيه، يعني كتفرق لنا الاشعه. يعني الا جينا هذه هي لا ميغوار كونفيكس، الوغ شنو كيوقعوا لنا الاشعه ديالنا؟ كيتفرقوا، يعني كيجي اشعه كيضرب هنا كيمشي هنايا كيمشي هنايا، يعني انها تفريقيه، يعني كتفرقهم ما كتجمعهمش.
سي بيان المميزات ديالها. ثاني حاجه في الحياه العمليه ديالنا هذه كتكون اكزومبل دوك المرايه ديال الطوموبيل، يعني كتبين لنا الاشخاص الصغار، يعني شي سامبلومون كتصغر لنا الاشياء وكتبان لهم في المرايه شي سامبلومون، يعني اكزومبل بحال المرآة ديال السياره شي سامبلومون صافي. يعني قلنا كاين الفرق، هذه كتورينا الاشخاص كبار، هذه كتورينا الاشخاص الصغار في المرايه شي سامبل بحال الطوموبيل اكسيتيرا. دوك قلنا بحال المحلات اكسيتيرا. دونك نتمنى انكم فهمتوا اكزاكتومون الفرق ما بين كونكاف وكونفيكس في جميع النواحي صافي. الوغ دابا غادي نشوفوا اون جينيرال الاسباس دو اوبجي ريال و اسباس دو اوبجي فيرتويال سي بيان. دونك نقولوا عندنا حنايا لا ميغوار دايره بحال هكا، حنا اون جينيرال كنهضروا صافي سي بيان. الوغ يعني هنايا يعني في دونك هذا هو الظهر ديال الميغوار، يعني في هاد لافاس ديال الميغوار هنايا اش كيكون عندنا؟ هنايا كيكون عندنا اسباس، ها هي اسباس اوبجي ريال صافي. هنا كيكون عندنا اسباس اوبجي ريال، يعني الا كان عندنا شي اوبجي هنا كيتسمى اوبجي ريال صافي سي تري بيان. هنايا عاوتاني اسباس ايماج ريال، يعني الا ايماج مشات تشكلات لنا في هذا الاتجاه، هذه الايماج ديال هذا الاوبجي تشكلات في هذه البلاصه هذه، يعني ماشي في الظهر ديال الميغوار، كتسمى ايماج ريال صافي الشباب، لان هادشي مهم، هادشي راه كيتحط في الامتحان، ركز معايا مزيان. الوغ بالنسبه للظهر العكس باينه، الا كان عندنا الاسباس هذه كتسمى اسباس دو اوبجي فيرتيال، ها هي فيرتيال مزيان. لا ميم شوز هنايا الاسباس دو ايماج فيرتيال، يعني الا كان عندنا الشكل في الظهر ديال حطنا البروف في الظهر ديال الميغوار كنعرفوا انه فيرتيال يعني تخيلي سي بيان. او لا الا تشكلات لنا الرسم ديال الايماج ديالنا في الظهر ديال الميغوار كيتسمى فيرتيال سي سامبلومون، يعني لا فيرتيال والغيال بسيطين بزاف بالنسبه للميغوار صافي باينين صافي باين سي تري بيان. نحيدو هادو ونكملو. الوغ شوف معايا مزيان. الوغ دابا نشوفو واش لا ميغوار واش انها ستيغماتيزم روغورو ولا ستيغماتيزم ابروشي صافي. الوغ الا بقيتو عاقلين في الحصص الفايتين شفنا لا ميغوار بلون، كتبوها هنايا نديرو تذكير بسيط باش اننا نفهمو كيفاش ميغوار بلون. انا قلت لك ميغوار بلون الحصص الفايتين، ماشي اي ميغوار صافي راها انها روغورو. اشنو لقيناها انها ستيغماتيزم روغورو يعني كتعطينا الصوره نيت، يعني كتكون الصوره نيت اكزاكتومون هي كما كنشوفوا في المرآة اكسيتيرا، يعني كتكون بلا كو صافي سي بيان. الوغ هنايا لا ميغوار بلون وهادو ديوبتر بلون الا بقينا عاقلين ديوبتر بلون. اشنو عطانا حتى هو ستيغماتيزم ماشي روغور ابروشي سي تري بيان مزيان. الوغ واش توت لي ميغوار كيكونوا ريغورو؟ لا، لان عندنا لا ميغوار سفيريك نو با روغور. وهادشي اللي غادي نديمونطريو دابا بالرسم سي سامبلومون. ها هي لا ميغوار ديالنا صافي اكزومبل. هذا هو لا سوندر صافي، ها هو وهو دا لا سومي سي تري بيان. نقولوا هذا هو الشخص هذا لو بوين سي بيان. نشوفوا الايماج ديالها واش اكزاكتومون كيتلاصقوا في لا ميم بوين، يعني الا اختارينا بزاف د لوغايون، ها لوغايون الاول جا هكا سي بيان هكاك. كيجي الدور ديال لا سونتر. شكون هو لا سونتر؟ هو اللي كيحدد لنا لا نورمال، لان لا نورمال هو كل شيء الشباب صافي. ها هو النورمال، هذا هو النورمال سي بيان. اش كيوقع لنا هنايا؟
كيوقع لنا ريفليكسيون توتال، لان هذه ميغوار دونك ريفليكسيون توتال كيوقع صافي. هاد لا ريفليكسيون توتال كتضرب وترجع لنا في نفس الزاويه، يعني الزاويه كتساوي لنا الزاويه، دونك اكزاكتومون كتجي الصوره ابريم هنايا. سي بيان. نشوفو شي غايون اخر، نديرو غايون اخر جاي بحال هكا. سي بيان. نشوفو واش هادي تلاصق لنا في لا ميم بوين. شوفوا واش لا ميم بوين. الا كان لا ميم بوين يعني هذا راه عملو ستيغماتيزم غوغور. الا ما كانش في لا ميم بوين يعني انه ابروشي، يعني ماشي غوغور، يعني غادي يكون ها هو هذا النورمال. سي بيان. دونك غادي يكون ها هي الزاويه اكزاكتومون غادي يجي الايماج ا دو بريم، يعني هنايا غادي يعطينا واحد لا زون اكسيتيرا. دونك يعني ماشي غوغور، يعني كنستنتجو ان لا ميغوار نكتبوها هنايا الشباب. لو ميغوار sphérique n'est pas stigmatisme rigueur. مزيان صافي. يعني ان لا ميغوار sphérique n'est pas stigmatisme rigueur، يعني انها ستيغماتيزم ابروشي. سي تري بيان. نحيو هادو. دونك بما انه ستيغماتيزم ابروشي ركز معايا. الا بغينا نحددو الصوره ديالها خاصنا نديرو ما يسمى باش خاصنا نديرو، ركز معايا، خاصنا نديرو ما يسمى باش بلا كونديسيون دو غوس. صافي هكاك، يعني لو ابروكسيماسيون دو غوس، يعني لو ابروكسيماسيون دو غوس، لو ابروكسيماسيون دو غوس باش تحدد لنا واحد لو بوين، باش تحدد لنا الايماج هكاك. سي تري بيان. دونك الاستنتاج اللي استنتجنا ان هاد لا ميغوار سفيريك انها ماشي ستيغماتيزم غوغور، يعني ستيغماتيزم ابروشي. بما ان ستيغماتيزم ابروشي يعني خاصنا نطبقوا عليها ما يسمى ب لو ابروكسيماسيون دو غوس باش اننا نقدروا نحددوا الايماج. سي تري بيان. الوغ دابا نمشيو لاهم حاجه وهو لا غولاسيون دو غوس. هذه هي لا غولاسيون دو غوس. الوغ نديمونطريو عليها. باش نديمونطريو عليها ركز معايا بعدا. اول حاجه رسموا لا ميغوار ديالنا اكسيتيرا، ها هي. سي بيان. دونك نعاود نقادوها مزيان. هذا هو اللاكس اوبتيك، هذه هي لا ميغوار تاعنا. دونك نكبرو شويه باش يبان داك الشيء، لان غادي نخدموها في الديمونستراسيون في البروف ديالنا. صافي. الوغ هذا هو لا سومي، هذا هو لا سونتر. سي بيان. هذا هو البوين ا اللي بغينا نحددو الايماج ديالها. صافي مزيان. الوغ لو غايون الاول اللي غادي نصيفطوه غادي يكون بروبونديكولير، يعني عمودي. ها هو لو غايون الاول، لان قلنا دو غايون باش نقدروا نحددوا الايماج خاصنا نصيفطوا دو غايون. ها لو غايون الاول يضرب هنايا ويرجع مزيان، هو بالاحمر. سي بيان. لو غايون الثاني غنقولوا ها هو لو غايون الثاني، يعني غادي يضرب هنايا. ها هو. سي بيان. عشان غنرسمو باش نحددوه غنرسمو لا نورم. ها هو لا نورم باين مزيان. هذا هو لا نورم ان. سي تري بيان. اشنو غادي يوقع لنا هنايا بالنسبه لهاد لو غايون هذا باش نحددوا الايماج؟ غادي يوقع لنا ريفليكسيون توتال. الوغ بما انه ريفليكسيون توتال يعني الزوايا تكونوا متساويه. ها هي. دونك غادي يعطينا هاد لو بوين نسميوها ا بريم. سي بيان. دونك هاد الزاويه هادي نسميها اي، وهادي لا ميم شوز اي لانهم متساويين اي. صافي. سي تري بيان. شوف معايا مزيان. هاد الزاويه غادي نسميهم انايا من عندي، غنسميهم هادي غنسميها الفا، هادي غنسميها غاما، وهادي نسميها الفا. صافي. عفوا اوميغا. صافي. الفا اوميغا الفا بريم. صافي. سي تري بيان. دونك هاد البوين هادي فاش وقع لنا هاد لا ريفليكسيون توتال غنسميها اي. صافي. اي. ها هي. سي تري بيان. دونك هاد الاسقاط، هاد البروجيكسيون هنايا ندير واحد الاسقاط عمودي غيعطينا اش هنايا. سي تري بيان. الو قبل ما نكملو غادي نرجعو شويه للكور ديال
اللي درنا ديك المره الفايته ديال ستيغماتيزم ابروشي. قلنا انه في لاستيغماتيزم ابروشي كاين واحد الحاجه باش اننا كنحددوا الايماج، كنخدموا واحد الشروط. هادو كيتسموا الشروط، كيتسموا لا كونديسيون دو ابروكسيماسيون دو غوس. ها هما نكتبهم لكم هنايا، شو معايا. كونديسيون دو ابروكسيماسيون دو غوس. ركز معايا سي بيان. اش كتقول لك هاد لا كونديسيون دو ابروكسيماسيون دو غوس؟ اول حاجه كتقول لك ان هاد الاوبجي هذا خاصو يكون بلا. سي بيان، اما بوين اما يكون بلا، اما يكون الرسم ديالو بحال هكا بلا، ماشي يكون الشكل ديالو بحال هكا ولا لا، اما يكون بوين اما يكون شي حاجه بلا. سي بيان. ثاني حاجه انه يكون بوتيت، يعني يكون صغير، يعني يكون هاد الاوبجي هذا صغير. سي بيان صافي. سي بيان. وثالث حاجه انه يكون مالو بروبونديكولير، عمودي على هاد اللاكس ديال الاوبتيك، يعني هاد لو بوين تكون عمودي على هاد اللاكس دو اوبتيك. سي بيان. هادو هما الشروط. الشرط الاول ديال لو كونديسيون دو ابروكسيماسيون دو غوس. سي بيان. كيتكون من ثلاثه الحالات هكاك. كاين الشرط الثاني وهو خاصو يكون لو اونغل فيبل دو انسيدونت، يعني هادو هما اللي نقول دو انسيدونت هما هاد اي بريم، يعني خاصهم يكونوا فيبل، يعني بوتيت، يعني صغار، قيمه يعني انهم صغار باينين. وشرحنا هاد الشيء في لا فيديو ديال ستيغماتيزم روكور اي ابروشي. والشرط الثاني وهو انه يكون لا فيبلومون ديال هاد اوفرتور، يعني حتى هاد الزوايا ديال الاوفرتور خاصو يكونوا فيبل، يعني بوتيت صغار. سي بيان. يعني من الكونديسيون دو غوس اشنو كنستنتجو؟ يعني ان يعني ان الفا و اوميغا و الفا بريم مالهم بوتيت، يعني انهم بوتيت، يعني زوايا صغيره، يعني انهم بوتيت. سي تري بيان. مزيان. وثاني حاجه بالنسبه لا كونديسيون دو ابروكسيماسيون دو غوس اشنو قلنا؟ قلنا ان هاد تبع معايا، قلنا ان هاد لا ميغوار سفيريك كنهزوها من هاد السفير هذا، يعني كنهزو واحد البارتي صغيره منها، وهادشي شرحناه في ديك الشابيتر ديال ستيغماتيزم ابروشي وكذا. كنهزو واحد البارتي صغيره. دونك انايا اكزومبل، هذه هي الكره الارضيه، راه كتكون كرويه. سي بيان. انا حيت كنكون الفوق هنايا، حيت كنكون انا الفوق هنايا، شنو كتبان لك انت الا زيت هاد البارتي صغيره؟ كتبان لك انها مسطحه، يعني مستقيميه. صافي. حيت كتهز بارتي صغيره يعني كتبان بحال مستقيميه. حنا عوجنا هنايا غير باش نعرفوا الفرق ما بين لا ميغوار كونكاف و كونفيكس. صافي. اما نورمالمون غتكون بحال هاد الشكل هذا هكا شويه. صافي. يعني هنايا تبع معايا، يعني هذه هو لا سومي ياك، ولو غايون هذا يضرب هنايا هي اي، يعني الا درنا الاسقاط ديال اي غادي يجي هذه هي اش، يعني هاد اش هي اس، يعني غادي يكونوا متطابقين. سي تري بيان. يعني ومن المميزات اخرى يعني ان اش غتكون متطابقه مع اس. داكشي علاش قلت لكم خاصكم ضروري انكم تشوفوا لا فيديو ديال ستيغماتيزم ابروشي اي روغورو باش انكم تضبطوا المسائل ديالكم. سي تري بيان. من هادشي هو الذي نخدموا باش نقدروا اننا نديمونطريو هاد لا ريلاسيون دو كونجيغيزون. سي بيان. مزيان. نكملوا. الوغ شو معايا مزيان. الوغ غادي نهزو حنايا بالنسبه لي تريونغل تريونغل سي بيان. تريونغل وي. المثلث لا تريونغل جوج، نهزو دو تريونغل، نهزو ا اي سي. ها هي ا اي سي، يعني هذا المثلث هذا اي هذا المثلث ا بريم اي و سي. صافي. سي بيان. الوغ غنشوفوا المثلث الاول شكون هو. ا اي سي. ها هو ا اي سي. من المميزات المثلث ان زواياه الى جمعناهم كيعطيونا 180 درجه، يعني كيعطيونا بي،
الا جمعنا جميع الزوايا ديالو غادي يعطيونا بي. سي تري بيان. يعني اش؟ يعني الفا الا زدناها على الزاويه اي، زائد هاد الزاويه هادي هكاك، هادي راه شنو؟ هادي راه اوميغا. ولكن هاد الزاويه شكون هي؟ هاد الزاويه راه بي يعني هادي كاملها ناقص اوميغا. صافي، حنا بغينا غير هاد الزاويه هادي، دونك نديروها بالخضر باش تبان. حنا بغينا غير هاد الزاويه هادي. صافي، اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بي يعني كامله ناقص هاد اوميغا، يعني غتعطينا هاد البارتي صغيره، يعني غتعطينا زائد بي ناقص اوميغا. سي تري بيان. هادي غتمشي مع هادي، دونك نجبدو القيمه د اي شحال كتساوي لنا. هادو نجيبوهم من الطرف الاخر، غتساوي لنا اوميغا ناقص الفا. سي تري بيان. هادي نسميوها غولاسيون. مزيان. لا ميم شوز بالنسبه لهاد المثلث الثاني، ها هي ا بريم اي وهاد سي. دونك هاد المثلث هذا يعني المجموع ديال الزوايا ديالو هي بي، كتساوي لنا اشنو عندنا هنايا؟ عندنا هادي اوميغا زائد الزاويه اي. وهاد الزاويه لا ميم شوز، هاد الزاويه هادي اللي بغينا هادي شكون هي؟ هادي راه هي بي، حيت نقولوا بي يعني هادي كاملها بي 180 درجه ناقص الفا بريم. سي بيان. يعني هادي تعطينا زائد اوميغا ناقص الفا بريم. سي تري بيان. من هنا لا ميم شوز غتمشي لنا هادي نختزلوها مع هادي، دونك نجبدو القيمه د اي، يعني كتساوي لنا جبناهم من الطرف الاخر غتساوي لنا الفا بريم ناقص اوميغا. هادي غولاسيون اثنان. صافي. سي تري بيان. ها واحد دو غولاسيون بعدا حطيناهم. سي بيان. دابا شنو غنجيو دابا لا كونديسيون دو ابروكسيماسيون دو غوس غنخدموهم. ركز معايا مزيان. شو معايا؟ قريتو الديفلوبمون ليميتي؟ الديفلوبمون ليميتي قريناه. سي تري بيان. كنعرفوا ان طونجونت تيتا الا درنا لها الديفلوبمون ليميتي تعطينا تيتا زائد 1 على 3 تيتا أس 3 زائد 2 على 15 تيتا أس 5 اكسيتيرا. صافي. الوغ ركز معايا، حنا قلنا ان هاد تيتا هادي تصور انها كانت صغيره بزاف، القيمه ديالها صغيره بيتيت. اذا كانت بيتيت صغيره يعني واحد القيمه صغيره ضربتيها في وسط 3 تكون صغيره، وتقسم على 3 يعني صغيره. صافي، يعني تكون القيمه صغيره. دونك هنا راه الناقص، ومع الناقص والزائد صغيره وزائد صغيره، دونك كتبقى كسير فاصله صفر صفر، يعني قيمه صغيره بزاف. دونك هاد البارتي كامله، دونك هنا راه زائد طنطا كنكملوا، يعني هاد البارتي كامله كنيجليجيوها، يعني ان كنهملوها لانها تساوي لنا صفر فاصله صفر صفر اكسيتيرا. صافي. يعني هنا الا كانت فوقاش كنهملوها؟ الا كانت التيتا دي صغيره بزاف، يعني الا كانت بيتيت. صافي. يعني في الحاله ديال تيتا بيتيت فان طونجونت تيتا كتساوي لنا تيتا. لا ميم شوز بالنسبه للسينوس. سينوس تيتا حتى هو الا درنا له ديفلوبمون ليميتي هي تيتا الا بقيت عاقل ناقص تيتا او كاري على 3 فاكتوريال زائد تيتا أس 5 على 5 فاكتوريال طنطن الا بقيت عاقل. المهم دايره بحال هكا. الوغ هنايا هاد تيتا الا كانت صغيره غادي تهمل، يعني الزائد والناقص وكذا، دونك غادي تهمل هادشي كامل. صافي. يعني تبقى لنا تيتا، يعني ان سينوس تيتا ايكال تيتا. ولكن الكوس لا، الكوس تيتا راه تعطينا واحد. اذا كانت بيتيت كتعطينا واحد، حيت لا ديفلوبمون ديالها كيساوي واحد ناقص تيتا او كاري اكسيتيرا بحال هادو. صافي. ركز معايا في هادو. اذا كانت بيتيت راه الكوس ما كيساوي لنا الصفر، ما كيساوي لناش تيتا. اما السينوس تيتا كتعطينا تيتا، والطونجون تيتا كتعطينا تيتا. سي تري بيان. الوغ نتمنى انكم فهمتوها، وهادشي راه قريناه في الاناليز. الناس اللي ما قراوش المهم انهم يفهموا انه الا كانت الزاويه صغيره فان طونجون تيتا تقريبا اكزاكتومون كتساوي لنا تيتا، والسينوس تيتا كتساوي تيتا، وكوس تيتا كتساوي 1. صافي. دونك من هاد الطونجونت غنخدموا حنايا بالطونجونت، الوغ طونجونت شو معايا؟ طونجونت غنبداو ب طونجونت الفا. اشنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا الفا. هادشي شرحنا. غتقول لي علاش؟ لان بيتيت على حساب لا كونديسيون دو ابروكسيماسيون. سي تري بيان. صافي. اش كتساوي لنا طونجونت الفا؟
حسب الشكل كتساوي الضلع المقابل مقسوم على الضلع المحايد. هادشي قريناه في التاسع. ها هي الفا. شكون هي الضلع المقابل؟ ها هو الضلع المقابل، ها هو اي اش. اي اش هذا كيتسمى ضلع مقابل. صافي. نقدروا نبداو بي اش ولا اش اي. حنا نبداو باش اي باش ما نخربقوش هذه، باش تخرج لنا اكزاكتومون ماشي بالموان ونعاودو نقلبوها. صافي. اش اي. الوغ اش اي حنا بدينا ب اش اي، دونك الضلع المحايد هو اش ا. اش ا. صافي. لان حنا بدينا ب اش اي هو الضلع المقابل ديال الزاويه الفا، والضلع المحايد هو اش ا. سي بيان. شنو كتساوي؟ اشنو قلنا اش هي اس، يعني نعبروا بلاصيوها ب اس اي، وهنايا اس ا. سي تري بيان. لا ميم شوز بالنسبه للطونجونت اوميغا. هاي اوميغا في راه الضلع المقابل هو هذا. الضلع المقابل هو اش اي. مزيان. والضلع المحايد هو اش سي. سي بيان. الوغ اش اي شحال كيساوي لنا اش اي؟ هو اس. اش هي اس، يعني اس اي، وهنايا اس سي. سي تري بيان. شكون هي طونجونت اوميغا؟ هي اوميغا. دونك ما كتبناش هنايا. دونك طونجونت اوميغا هي اوميغا. علاش؟ لانها بوتيت. سي بيان. يعني اوميغا كتساوي لنا اس اي سي اي اس اي سي اس سي. صافي. اشنو بقات لنا؟ بقات لنا الزاويه الاخيره وهي طونجونت اوميغا بريم. اشنو كتساوي لنا طونجونت اوميغا بريم؟ الضلع المقابل لا ميم شوز هي اش اي، هو الضلع المقابل ها هو اش اي، والضلع اللي محايد لحدها هو اش ا. اش ا بريم. سي بيان. يعني اش وهو سي اي، وهنا سي ا بريم، وهذه راه كتساوي لنا الزاويه نيت اوميغا بريم، لانها بوتيت. لان قالها طونجونت اوميغا بريم الفا بريم كتساوي لنا الفا بريم. سي تري بيان. دونك اشنو استنتجنا من هادشي؟ دونك نكتبوهم هنايا. لقينا ان باش هي ما كفتناش البلاصه، ان الفا كتساوي لنا اس اي مقسومه على اس ا، وان غاما اوميغا عفوا كتساوي لنا اس اي مقسومه على اس سي، ياك. وان الفا بريم كتساوي لنا اس اي مقسومه على اس ا بريم. سي تري بيان. الوغ نكملوا. الوغ الفيديو هادي يكون طويل شويه، ولكن المهم هو انكم تفهموا داكشي علاش انا كنشرح بشويه. صافي. سي بيان. تبع معايا. هادشي كامل شرحناه دابا، شرحنا علاش لقينا هاد القيم. صافي. سي بيان. دابا حنا غنخدموا هاد دو غولاسيون. دونك ا، دونك من ا اي 2 اشنو كنلاحظوا؟ اي متساويين. راه اي متساويين لان وقعنا ريفليكسيون توتال. دونك هاد الزاويه كتساوي هاد الزاويه، يعني هادي كتساوي هادي، يعني ان اوميغا ناقص الفا كتساوي لنا الفا بريم ناقص اوميغا. يلا صحاب اوميغا تنجمعوهم هنايا، يعني الا جبنا اوميغا هنا تعطينا زائد، يعني تعطينا جوج اوميغا كتساوي لنا الفا بريم، وهذا يجيبوه لهنا زائد الفا. مزيان. سي تري بيان. دابا عندنا الفا فين راه هي هادي نروبلاسيوها. دونك شنو غتعطينا؟ عفوا اوميغا نروبلاسيوها بالنتيجه ديالها، عطينا جوج اس اي مقسومه على اس سي كتساوي لنا الفا بريم هي هادي اس اي مع اس ا بريم، زائد الفا عاديه هي اس اي
على اس ا. سي تري بيان. كاين واحد العامل مشترك نقدروا نختزلوا به الشباب، شكون هو اس اي. ها هو هذا نختزلوا به. سي تري بيان. دونك شحال غادي يبقى لنا؟ غتبقى لنا غولاسيون دو كونجيغيزون، يعني جوج اس سي كتساوي لنا واحد على اس ا بريم زائد واحد على اس ا. دونك احنا ديمونطرينا لا غولاسيون دو كونجيغيزون. دابا شو معايا؟ دابا ها هي لا غولاسيون دو كونجيغيزون. هادشي اللي كاين في هاد لابارتي هادي. اييه نشوفو دابا لا غولاسيون اونتر. دونك بلا ما نديمونطريوها نحطوها اون ديريكتومون صافي، لان طولنا بزاف في الكول. دونك الوغ شو معايا مزيان؟ la relation entre l'opposition de image et de objet et l'image، يعني البوزيسيون، يعني من المسافة ما بين هاد اس و ا و اس و ا بريم، يعني الريلاسيون بيناتهم صافي، المسافة ما بين الاوبجي والايماج شكون هي؟ هي هاد لا ريلاسيون هادي. دونك هادو خاصهم يكونوا يتحفظوا، خاصك تحفظهم، يعني جوج. دونك سي اس كيساوي لنا واحد سي ا زائد واحد سي ا بريم. دونك هادي كتخدمها صافي. الى عندك المسافة ما بين لا سونتر و الاوبجي ياك، وعندك الى عندك المسافة ما بين لا سونتر و الاوبجي، كتقدر تجبد المسافة ما بين لا سونتر و الايماج اكسيتيرا صافي. ولا العكس، الى عندك الايماج كتجبد الاوبجي، بهاد لا ريلاسيون هادي اونتر لا بوزيسيون دو اوبجي اي لو ايماج. سي تري بيان، لان اصلا المسافة ما بين لا سونتر و لا سومي كتكون عندك صافي. سي تري بيان. دونك هنايا لا سومي ولا سونتر هو لو غايون، نقدروا اننا نرمزوه ار، هو لو غايون ار، يعني هذه كتساوي لنا جوج على ار صافي. الا لقيتي البروف حاط لك لا ريلاسيون دو كونجيغيزون هي جوج على ار كتساوي اكسيتيرا، راه بحال لان هنايا اس سي هي ار. سي تري بيان. الوغ هادشي اللي كاين في هاد البارتي هادو. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. بالنسبه للناس اللي بغاو يشاركوا معنا في العرض، بالنسبه للاوبتيك جيومتريك راه الثمن جد رمزي. دونك غادي نخدموا جميع الحالات ديال لي ميغوار اللي غادي يكون عندنا، دو ميغوار اكسيتيرا، جميع الحالات اللي ممكن ان طيح فيهم في الاكزام. الوغ نتمنىكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في التكميله نتاع الكور.